دلوقتي في بنات وستات ما يعرفوش يعصروا الغسيل، سيبوا الغساله الاوتوماتيك. والغساله الاوتوماتيك دي لعنه. الغساله الاوتوماتيك بتطلع غسيل مقرح معفن. الغساله الاوتوماتيك بتستهلك كميه من المنظفات كبيره جدا وبتطلع الغسيل معفن. ترجع تاني الناس تحط الغسيل وتغليه وتحط صابو وتشغل و عشان الغسيل يطلع ابيض، والا القمصان تبوظ والفانيلات تبوظ والنيله تبوظ. فيعني الغساله الاوتوماتيك دي يعني خازوق كبير، بس في ناس ما بتشوفش وما بتحسش. الافضل منها هي العاديه على ايدك، يا اما تشغل عاديه وتشغل على ايدك وتشغل دماغك وتشغل عينيك. الغسيل ابيض رجعه تاني، انما الغساله الاوتوماتيك خراب بيوت، تاخد مسحوق غالي جدا وكتير جدا وكهرباء كتير جدا، طلع غسيل مقرح. ما علينا. نرجع نقول انه المراه كانت قويه، تعصر الغسيل وتغسل وايديها جامده عشان الاساور وعشان الحلق. ولما كانت بيجي لها الام شديده او عقم او حاجه اسمها بوليسيستيك اوفري، كانوا بيحطوا حاجه اسمها الحزام الحديد، حزام كده عامل زي عارف الكردان ده كمان كان بيشيل الالام بتاعه الرقبه والظهر. وبرده الحزام ده بيشيل الام الوسط والام البوليسيستيك اوفري والام الدوره. في بقى احلى من كده بكتير اللي هو الخلخال. الخلخال ده كان في ناس بتجيبه فضه وناس بتجيبه ذهب. الخلخال ده بقى كان بيشيل كل الام الساق والرجلين. طبعا دلوقتي عندنا ستات وبنات بيصوتوا من الام رجليهم، واحنا بقى نكتب ليريكا ونكتب اندوسيد لبوس وحقن وكورتيزونات والالم ايه؟ والالم زي ما هو. اقسم بجلال الله البتاع الخلخال ده كان بيشيل كل الالام. ذهب ماشي، فضه ماشي، حديد ماشي، زي الاساور كده. او من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مؤمن. وصف الله المرأة انها بتلبس اساور معدنية وبتلبس حلق معدني وبتلبس خلخال، لدرجة انه ايه ربنا قال وهي ماشية ما تخبطش الخلاخيل في بعض، ولا يضربن بارجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. لان بعض الستات كانت تبقى ماشية لابسة خلخال وتضرب رجليها ببعض فتعمل ايه؟ صوت. الصوت ده كان صوت صحي وهي ما عندهاش الام. جت بعد كده الستات عملت ايه؟ الشيطان قال لها لا اعملي كعب، فبدأت تعمل كعب والكعب يعمل صوت وتمشي. طبعا هي مرفوعة عن الارض، عندها شد عضلي والام في الدوره ونيله، والا الجزمه بكعب دي. فاضطرت الستات والبنات اليومين دول يغيروا الجزمه بكعب الى ايه؟ الى كوتشي. فبقت المراه تلبس كوتشي زي الراجل بالظبط، يقول لك مريح. وبعدين طبعا بتلبس بنطلون زي الراجل، بتلبس كوتشي زي الراجل، بتلبس بلوفرات زي الراجل، لدرجه اني جاني العياده راجل ومراته بيتخانقوا مع بعض علشان الست بتقول والله كل حاجه بيلبسها، اجيب بنطلون يلبسه، اجيب كوتشي يلبسه، اجيب بلوفر يلبسه. ينفع؟ ينفع يا جماعه؟ والله العظيم كل ما اجيب حاجه يلبسها. طيب يبقى عندنا مناعه الاذن، مناعه طبعا في ناس عندها الام شديده في الاذن، لو لفت ودنها بكوفيه صوف يومين ثلاثه هتلاقيها خفت، رجل او امراه. كان في عندنا علاج زمان بشد الودن. كان اي واحد فينا في الغيط يجي له ضربه شمس يروح واحد جاي متقطع له ودانه ومتقطع له شعره وشايله ورازعه في الارض، خف خلاص. شو اقولها لك دي؟ شدوا رجليه، شدوا ودانه، شدوا من شعره، يشيلوا ويرزعوا في الارض، خف خلاص. تعرف تعمل العلاج ده؟ يعني مره انا ماشي ودخلت في رجلي يعني خشبه فيها 10 مسامير وانا لابس كوتشي، خلعوا الكوتشي من رجلي ومسكوا رجليا وضرب مدوني على رجلي وقالوا قوم اجري، وقمت جريت وخلاص نسيت ان 10 مسامير دخلوا في رجلي. طبعا النهارده لو حد دخل في رجله مسمار ولا شوكه، حقن بقى تيتانوس بقى ومضاد حيوي وتنام وتستريح. بقول لك خدت علقه في رجلي وقمت جريت وربنا نسيت انا كان في ايه اصلا. هو ده يعني ده الطب بقى بتاع الفقراء، ده اللي انا كنت عايز اقوله، اللي هي صيدليه الفقراء.